لسه انا في صغير. شنو؟ تشوف فيها حد؟ نورمال؟ شنو؟ بيبي نورمال. يا تون فخير كي arrête pas d'appeler. الو وي سي اسمع ترى عامل جزر وقت خديجه بعثت لنا عارف منافس حب على الحضر. Qu'est-ce qu'il voulait, ton frère ? Ils veulent que je rentre. Tu veux me remettre à moi, dans mon âge, dans le tribunal. La histoire est de se faire. Allah, Allah ! Allah ! Allah ! خلي عندك العشية هذيك ما عادش عندي جهد طفل مهبول ياسر موش مهبول يز يوسف يوسف هاش ولد يزي امشي اقلب وجهك لفرنسا نتاعك تنرى به انا يوسف ما نجمش جو في ديزيفور صح قاعد نعمل معاه في اللي عليا واكثر وبالرسمي نحبه يتحسن مش صحيح لطفي انت يوسف تحبه يطلع كيفك يوسف يز من بيناتي انا ويوسف ما حاجه تخلقت لطفي يا مان ماكش فايق بروحك قاعد تهلك فيه هكا تخريت فيه راك يا لطفي قديمش نقعد نلم في الخرا نتاعك انا سوفي سيتي دوفري لاس موا جو دي عرفت فيا هكا عملت في كده سيب شو عرفت فيا هكا تعرف تهضر عليا اغزلك نحكي معاك اغزلك شوية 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 شوية